اليوم مميز، اختنا ام امير نجحت بشهادة السواقة، الف مبروك. وهلا بدها تحكي لكم عن، طبعا اخت ام امير اجت لعندي من فترة، علمناها على سواقة من البداية، الحمد لله نجحت، واليوم ساقت كثير منيح. ورح اترك الكلمة لك، ايش تحبي هيك تحكي؟ اول شيء الله يجزيك الخير ويعطيك الف عافية، وماني عرفانه شلون اكافيك، هاي اول شيء. ثاني شيء الحمد لله رب العالمين، تعبتوا بيها صح واخذت معي وقت صح، بس الحمد لله اجت نتيجة اخر شيء. مو عيب الواحد يغلط مرة ومرتين وعشرة، مو عيب. العيب بس العيب الانسان، بس العيب انه يترك خلص بنص الطريق ويستسلم. الواحد يظل مكافح مشان هذا الشيء، لانه لحظة تمام. احلى منها ما بي عن جد يعني. واليوم اثبتنا الف الحمد لله، اثبتنا، وانا دائما بثبت الناس اللي ما بتعرف بتسوق عندي بتتعلم من الصفر. نعم. وبتنجح وبتاخذ شهادات وبتصير بكل جداره، بتصير بتسوق اكثر من الناس اللي معها شهادات. وبتعرفي كثير ناس طلاب كانوا عم يحكوا كذا، سابقين كذا، معهم شهادات ولحد الوقت ما نجحوا. طبعا اخت ام امير بتعرفهم كذا، انه ما اخذوا شهادات، مو لاني بيعرفوا يسوقوا بس، ولكن ما عم بيسمعوا كلمة مدرب، بيعملوا اللي بدهم اياه، ما بينجحوا. اليوم اثبتت وغيرت للعالم كلياته، عندي الطلاب والطالبات اللي ما حدا يخسر، ما حدا يخسر. اليوم ايش؟ صحيح، الطرف الثاني. اليوم 9/12. طبعا هذا التاريخ ما راح تنسيه ابدا. ليش؟ ابدا، محفور بالذاكرة، لانه حصلت هذا يوم يوم فرحتين وفرحتين. اول شيء فرحه التحرير، ان شاء الله فرحه تحرير سوريا بسقوط الطاغية. نعم ان شاء الله الله ونجحنا اليوم يا رب يا رب، الحمد لله. صراحة ما اعرف الكلام صار يهرب مني، ما اعرف شكون احكي، بس الحمد لله هذا التاريخ ما راح تنسيه ابدا. امبارحه سقط، الله يجزيك الخير يا ربي. الف الحمد لله رب العالمين، رجعت سوريا لاهلها ورجع الحق لاصحابه. اليوم الحمد لله نجحنا واثبتنا للناس انه نحن ان شاء الله بننجح ولو ما كنا بنعرف بنسوق. تحبي هيك تحكي كلمة اخيرة؟ الكلمة اللي أحب أحكيها بصراحة، عمره خسارة اللي ما يجي يتدرب عند الأستاذ سامي. ربي يحفظك، ربي والله يحفظك. العظيم يعني يعطيكم معلومات. أنا النصائح اللي أعطانيها محفورة بالذاكرة لحد هلا قبل الامتحان، ولحد قبل الامتحان يعني أعطاني معلومات، الله يجزيه الخير. هو ساعدني يعني، مو ساعدني، ما ساق عني ولا عمل شيء، بس إنه نصائح، النصائح ساعدتني كثير لآخر دقيقة، لآخر ثانية، لآخر لحد ثانية ما وصلت التوف ونصائحه براسي محفورة وطلعت كلها صحيحه صحيحه. فعمره خسارة ما يسجل عند استاذ ربي يحفظك، هذا من طيب اصلك، بتمنى لك كل التوفيق. وتحياتي لاخوي ابو امير، وان شاء الله اليوم اليوم احتفالكم باميه ديريه باميه ديريه. وتحياتي للجميع والف مبروك، وتحياتي وبالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفاحص هذا ما هو ما عندي هلا فحص مع الطالبة، عم بقول لها علي الحلال بحسه مثل فحصي متوتر اكثر منكم. شكيتكم لله ايش بتعملوا فيني، بتوتروني اكثر ما اني متوتر. بحسه فحصي انا فحوصاتي وخلصتها. الخوف يقطع الجوف. لا ان شاء الله اليوم نجحانين، وبعد هذا الفيديو في فيديو اسمه فيديو النجاح، شلون احنا نجحانين وبنرفع الراس ونورجيهم شلون طلاب الاستاذ سالم تتعلم من الصفر بتوصل للنجاح ان شاء الله. التوفيق ان شاء الله.